السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ بحال دايما كنبدا الفيديو بنفس الهضره. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الدرس الثاني. ما بغيتش نطول في الهضره الخاويه. اليوم ان شاء الله غادي ندخلوا نيشان في الموضوع ديال الفيديو، وهو الدرس الثاني ديال الصباغه على الثوب. اليوم ان شاء الله غنكملوا في السلسله ديال الوراق ديال الشجر، ولكن ان شاء الله اليوم غادي نخدموا طريقه واحده اخرى، يعني الطريقه الثالثه باش نصبغوا الورقه ديال الشجره. وان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش ممكن نرسموا الورقه ديال الشجره المتنيه اللي كتكون فيها ديك التنيه في الجنب، حتى هي غادي نشوفوها. وغادي نشوفوا ان شاء الله الا كانت عندنا ورقه محطوطه فوق ورقه، يعني ماشي كل ورقه بوحديتها، يعني جوج ورقات يكونوا ملاصقين. هادشي اللي غادي نشوفوا ان شاء الله اليوم. انا غادي ناخذ ستيلو، غادي نرسم مباشره. نتوما الا ما كتعرفوش ترسموا راه داك النهار وريتكم كيفاش الطريقه ديال الرشيم. ان شاء الله غادي نبداو على بركه الله. مثلا عندنا هنا، غادي نجي هنا، غادي نرسم الورقه ديالي. هنا درت هذيك التنيه اللي غادي تكون في الورقه مثلا، ونقولوا بسم الله. هنا غادي نستعمل فقط هاد الجوج ديال الالوان، الابيض والزيتي. الارقام ديالهم عطيتهم لكم داك النهار، 4418 و 4400 الابيض. بحال اللي قلت لكم انا كنستعمل فقط، كنخدم فقط في الغطايه. غادي ناخذ هاد البانسو ديالي، هذا داك اللي قلت لكم قطعته، غادي نلون به الورقه ديالي كلها بالابيض. هنا عندي واحد الثوب اللي هو ما عرفتش واش سميتو بوبلين غليظ يمكن، ولا مرزايه، ولا ما كل واحد كيفاش كيسميه. هو ثوب غليظ شي شويه، داير بحال ديال الزور. فكتساعدني هاد الشيته هادي، قلت لكم داك النهار كتساعدني مزيان انني كندخل الصباغه في وسط الثوب. كنحاول ما امكن انني غندرق شي شويه هاد البابي كربون، حيت انا هنا ما عنديش بابي كربون، عندي رشمت غير بستيلو. بابي كربون راه مع التصوين تيتحيد، واخا كاع يبقى يبان لكم شي شويه ماشي مشكل، اما ستيلو شويه صعيب. غادي ناخذ البانسو الثاني ديالي رقم 6. هانتوما شوفوا، انا غادي ندير فيه صباغه من جهه واحده. هانتوما هنا كاينه الصباغه، هنا ما كايناش. هنا كاينه الصباغه، وجه ما كايناش فيه. هاد الوجه اللي زدت فيه الصباغه هو اللي غيكون من جهه، وغادي نمشي من جهه ديال الحافه د الورده، بلوتو د الورقه، وغادي نمشي معاها حتى للطرف. هنا كنحرك شي شويه، كندخل شويه داك اللون. شتيو كي تيبقى واحد الخطيط، لا ميم شوز غادي نديرها في الجهه الثانيه. هنا ما كايناش صباغه، وهنا حطيت صباغه، وغادي نمشي مع الخط
كتكون الصباغه كتحط فقط من جهه واحده بهذه الطريقه. ثم الافضل يكون عندكم واحد طورشون، واحد الزيف ها هو ديالي انا مشيت جبتو مسحت به و تنمشي شي شويه هاد لا كولور بطريقه دائريه بلا ما نوصل للحافه، كنخلي داك الحافه هكذا غليظه. كنقص دائما من اللون في سميتو ديالي، في الزيف ديالي. بهذه الطريقه ما كنوصلش للحافه اللي فيها الصباغه. بهذه الطريقه نتمنى يكون واضح. غادي ناخذ البانسو رقم 0، ها هو رقم 0 0 على 10، وغادي ندير الخطوط الخط وسطان. هذه هي الورقه الاولى. الورقه الثانيه ان شاء الله غادي نخدمها بنفس الطريقه. غادي ندير شي شويه ديال الصباغه في الغلطاقه ونفس اللي مازال ما اشتركتش في القناه اشترك في القناه اكيد فضلا وليس امرا. وما تنساوش تخليو ليا جمال البنات، حيت انا طماعه ما كرهتش نلقى دي كومونتير اللي كيفرحوني بزاف بزاف ما تخيلوش. ملي كيقول لي شي حد راه شكرا على الفيديو راه استفدت منه او لا شي حاجه، والله العظيم ما كتصوروش الفرحه ديالي. نرجع ناخذ البانسو ديالي وندير نفس من جهه واحده، الجهه الاخرى ما فيها والو. شوفوا هاد البنات كيفاش كنحط البانسو، كنحطو مايل، يعني هاد البلاصه اللي ما فيهاش هي فوق سميتو، وكنميل كنبقى غادا وكنميل شي شويه باش كيتكون ليا واحد الخط في الجنب بهاد الطريقه.
وهنا غادي ندير نفس الشيء. غادي نقص شويه من الصباغه اللي عندي دائما الثوب تيكون في يديك كتخدمي، وملي كتشوفي ان الصباغه كثيره في يديك كتنقصي منها شويه في داك الثوب. كنفضل نديرو بهادي. شوفوا البنات راه ما كنوصلش نهائيا انا للطرف ديال، ما كنوصلش للحافه فقط انا باش ما يبقاش غليظ، كناخذ منه شي شويه اللي كنمشيه في اللون الابيض، ولكن ما كنوصلش حتى الاخير باش كيبقى لي داك الخط متراسي. هاد الصغيره هادشي علاش تصلح هنا، ها هي نقد بها حتى هي هاد الخط. شوفوا البنات هنايا عندي الخط اللي فونسي من هنا، وكنمشي شي شويه الصباغه باش كيعطيني لو ديغرادي، مي كنخلي واحد ليسباس بيض. هنا لا ميم شوز عاوتاني، هنا غادي نمشي شي شويه ما نخليش هكذا غليظ، وغناخذ البانسو ديالي الرقيق غنعاود به هنا، خصو يكون هنا فونسي. غادي ناخذ الابيض نشلل بعدا البانسو ديالي، غنرجع ناخذ الابيض ها هو، وغنحطو بحال اللي كنا كنديرو هنا، غيكون هنا في هذا الفوق هكذا. كيجي داك الخط غليظ من الجنب، ثم كنمشيه شي شويه هنا مي ما نوصلوش حتى الاخر، يبقى يبان لي واحد شي شويه هنا خضر. فوالا نديرو الخطوط ديال الورقه كاضافات، هكا تجي يكون الشكل ديال الخدمه ديالي. غادي ناخذ هاد البانسو ديالي رقم 6، ولا عندكم شي بانسو صغر. قبل ما ناخذ هذا رقم 6 غادي ناخذ هذا الرقيق، نقدر ندير به واحد الخطيطات بحال هكذا، بحال هكذا. وناخذ دابا هذاك البانسو ديالي هذا، ونقدر ندير به واحد شوفوا تنحط البانسو وكنخطف، كنحط البانسو ديالي وكنخطف، كنحط ونخطف. بهذه الطريقه.
غتكون هذه هي الطريقه الاولى اللي فيها 8 ديال الوراق. بالنسبه للتقنيه الثانيه غناخذ واحد اسباس بيض، غندير فيه مثلا ورقه، وتحت من هاد الورقه غتخرج ورقه واحده اخرى. يعني الا جيت نكمل هاد الورقه غتكون دايره هكا باش تبان باش تكون هذه كامله، يعني خاصها تكون هكذا. هاد الطرف هذا مخشي تحت من هذه، يعني هذه كتبان انها خارجه من تحت من هذه. غادي نديروها بالتقنيه الاخرى، بالتقنيه الاولى. فين غادي دابا الا كانت هذه تحت من هذه، يعني هذه غتكون مضلله على هذه. نتمنى تكونوا فهمتوني. يعني هذه مدرقه شي شويه الضوء على هذه، يعني غيكون هنا في هذه البلاصه الفوقانيه غيكون ضوء. يعني غادي ندير الاصفر من هذا الجهه، بحال اللي قلت لكم ملي كنكون في الجنب في الطرف كنهبط، ومن النص كنطلع. الا كان هنا الضوء غيكون هنا الظل، يعني الضوء غيكون في هذه البلاصه في الوسط هنا. نديرو الضوء. شوفوا البنات انا ما نوصلش حتى لتحت، حيت هاد الملاقيات هذه مع هذه كلها خاصها تكون مضلله. هكذا نقدر كاع ما نديرش مثلا كاع هاد الفيغ بيستاش وندوز نيشان مباشره نخدم بهذا الخضر الغالق. الا ما بغيتوش تقوى عليكم قوه المراحل حتى هكذا راه ممكن، وكل مره كتبدلوا في الالوان كتبدل لكم الشكل ديال ولا لا كولور ديال الورقه. الوغ دابا هنا يكون عندي مظلل بحال هكذا، و الكونتور ديالها كامل، يعني هاد البلاصه الملاقيه الوراقي بجوجهم خاصها تكون كلها هكذا مظلله. هاد الطريقه. وهنا غيكون اكيد العكس. بحال اللي قلنا هنا ديما كنطلع وهنا كنهبط. باقي غنزيد واحد الدرس واحد اخر في الورقه ان شاء الله، طريقه واحده اخرى. وندوزو داك الساعه الوريدات، ومن بعد داك الساعات نشوفوا لا بيزا نخدموا ورقي ديال حاجه اخرى. البنات ممكن تخليوهم هكذا يعني بين الخضر والصفر، مي انا كيعجبني داك الغفل اللي كيعطي اللون الابيض، تيعجبني داك الضوء اللي كيعطي. فغنزيد لاكوش البيضاء
غنحاول نديرها خفيفه. غادي نقص شويه من الصباغه اللي عندي في البانسو. هكذا ونحاول ندير غير هاد الكونتور ونحيد صباغه من بانسو ونجرب باش ما يكونش عندي البيض كتير. ونخلي شويه ديال الصفر تيبان. شحال ما ضوينا هنا كيبان لينا بلي راه الورقه محطوطه على الاخرى. هكذا كتولي تبان لينا هذاك 3 دي ديال كتخرج لنا رشمه 3 دي. شوفوا البنات، ها نتوما انا خدت واحد شويه ديال الصباغه بيضاء ونديرها هنا. شوف كي غندير لها ونهز. شتوها كنحط نبرك والصباغه انا عندي في جهه وحده كنمشيها وانا كنهز بانسو باش في الاخر كتعطيني واحد القنيات. بحال هكذا. وغادي ناخذ اللون المغلوق غادي نديرو مع هاد الحافه ديال البيض، حيت هنا خاصو يكون مغلوق. هنا خاصو يكون مغلوق بحال تنينه الورقه. نتمنى تكون واضحه. وهنا كذلك غادي نفونسيها ولكن ما وصلش حتى الاخير. كتولي تبان لنا الورقه بلي راها تسنات. ثم نقدر ندير لها العويدات. شوفوا الا درنا من تحت للفوق كنحط ونهز متني، كنحط ونهز متني، كنحط ونهز متني. نتمنى الدرس ديال اليوم يعجبكم. ما تنساوش تخليو لي التعاليق بحال اللي قلت لكم.
اذا هذا هو الدرس ديال اليوم، كيفاش كنخليو بلاتي. قبل ما نقطع بغيت نزيد واحد داك لاطوش اللي تنقول لكم كتعجبني في الاخير ديال لو نوار. بهذه الطريقه وهنا نفس الشيء غادي نزيدو حتى في هذه. تيعطي داك الكحل زوين، واحد الظل، ماشي بالضروره ندور عليه كامل، ولكن فقط دي توش صغيورين. اذا هذا هو الدرس ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونخليكم في امان الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.